بقلب من الوفاء أوطان، لأني حسبتك لإلي غالي. لو كنت بعرف طبعك الخوان لتركت قلبي من البشر خالي. هلا فقت على حالي بدي شيلك من بالي، لقيت الغدر رسمالك، روح اشتغل ع حالك يا حلو، حط ببالك انه الوفاء رسمالي. الله الله. هاو كلهم خاصين هاو يا لما. انت كتبون؟ في شي انا، في شي لا. بس كتير بس اغلبهم انا. يا بي يا بي كثير حلوين. هلا يراوك ما عاد يعرف يكتب، يضيعوا الاحرف. قال غني لنا ما وقفت بعينك. اوالي ما وقفت بعينك أيامي والعشرة، مواقف ما تنعد، شو أسوي لك بعد، خسرت الجاني لك حبيبك والسند، مني حافظته بعرف اللحن. يا وربي الله. لا أنا بحب هيدي هي معلم اجتماعي. واحدة على رأيي كثير حلوة كمان. عراقي خليجي. عراقي في شو اسمها هاي؟ آخ يا حمام الدوح وش مالك تون. الله. انت ربع اللي او ونيت. حمودي شرن والله مش حافظها. حبيبي يا حمودي. يا حمام الدوح وش مالك تون، انت ربع اللي او ونيت. مو بس انت اللي يمر بيك الحزن، انا حزني من الصغر ربيته، علماني علماني على السجاير، على السجاير والتتن، وبي اشرب لو خلص باكيته. سمعت الله. صار مثلي يعشق ويهوى ويحب، ومثلي يضرب بالشعر خليت. يا حمام الدوح يا حمام الدوح وش مالك تون، انت ربع اللي او ونيت. طلع لي بسمعته بغداد. مشكلتك مش حافظ كثير. إيه الله يجارسك. يقولون ليلى في العراق مريضة. شو عم بيقول هذا؟ مين هذا عم بيسبسب؟ خلص هي عم تعمل mute و block. عم شد شوي عالم. لا بيدرو بيرو كفو والله كفو. انت منورة يا لما والله. حبيبي يا حسين، حتلاقي كتير عالم بتصب وبتسبسب وهيك، بدك تعطي يعني ما بدك تعطي أهمية. عادي عادي، هو عالم مريضين نفسيا، عرفت كيف؟ 100%. أريد أرتبط عمري 17. ليك يا لما بدي أعرف شو عملتي لهم لأولادي من الصبح لعشية غنيتك. أنا بيدرو صرت كفو أغني، يا بيدرو. صرت أقول يما خلص ما أريده قد ما العالم. محمد علي على راسي. لك هذا ابو علي. الله وكيلك عند البنت الصغيرة عنده أعصاب. ايه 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 ابو حسن من الصبح لعشية. ابو حسن احلى عالم ابو حسن. يما. اريد سبع سباع تابوت عالب وطباع، قد العشرة مو بياع، عجنب ومايل حديد. أصحاب الفوتوشوب كشفهم مسكو، ما فيهم واحد top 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 top. أوف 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 أوف. أنا ما بدي بلبلك بالدمع يا حرام، ما بدي حدا يشوفني ويقول يا حرام. اضرب. آخ، أنا ما بدي بلبلك بالدمع يا حرام، ما بدي حدا يشوفني ويقول يا حرام. أنا علي، أنا علي الكيف يا أحبابي يا حرام، كل ما عينيكن عن عينتيني غياب. الله. وما بيا حيل اخذ نفس، وما عندي وقعس بالحكي، من برا تلقى انا ابتسم، ومن جوا طق من البكي. هون بلش تبكي، عرفت كيف؟ قال انه انت مقصر. إيرو حمودي، بس اقول بكي. يا حمودي. اولا بدي اقول لهودي اللي عم يحكوا صلاة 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 واذان وصلاة، نحن عندنا بلبنان ما في اذان، اذا عندكم انتم في اذان اطلعوا من التيك توك كله، مش من ال live، عرفتوا كيف؟ طبعا نحن بنحترم كل ال يعني انا خيي بصلي وبصوم وكل شيء، بس خيي نحن عندنا ما عم بيأذن، اذا عم بيأذن عندكم ما من التيك توك كله. الله ما عم نلحق يأذن الا ونسمع الاذان الثاني، شو بك لا يا عمي صاير تيك توك مثل الحسينية يا عمي. بعد ما أذنت عنا يا زلمة، قسما بالله اللي أذن عنده يقوم يصلي. شبيكم؟ أنا يا ولفي يا ولفي تركتني لماي، أنا يا ولفي تركتني لماي، تركتني عطشان وحدي بلا مي، يا ويلي غالي على قلبي وعلى قلوب الكل، يا لماي غالي على قلبي وعلى قلوب الكل، يا لماي يا ويلو الما بيحسب لك حساب، يا ويلي. يسعد دينك، يسعد دينك. أنا منالو منالو بالصوت أدنى ولاي، لأنه عم يحكوا على الأذان. إيه. أنا منالو بالصوت أدنى ولو ما في نول حيك أدنى ولاي، يا ويلي لما تغني يا ناس أدنو لا إمام التمم فروض العتاب، يا ويلي. ويناو ويناو الرشاش ويناو. لك يا طير سنونو سلم لي عيونو، قلو إني بحبه بحبه وبعمري ما بخونه، قلو وحياة الله عنه ما بتخلى. بدرو بيرو والله انكم كفو. لك حسان شو بيعمل فينا؟ حسان بحمسنا اخر شيء بينهيها قاطش بلا ما اسمعني، هاي حجتي محل ماني حافظ دغري بقول كفو كفو. صار معك ما صار. انسحاب تكتيكي يا ايش بدي اعمل؟ بدي اخلص حالي. لسه ما بالبلد عسكر؟ لا عم اقول لك والله مش حافظ شيء. لأقول لك ليش مش حافظ، لانه ليك الواحد بس يسمع صح بده يتعلق، واذا تعلقتي بده يصيروا يقولوا انه انت عم تقلدي. ايه ماشي، اذا بدك تعمل، بس هلا ليكي انت بس بلشت تشتغلي لحالك، قد ايه لقيتي صعب؟ بس اخرة النهار وصلت، صح؟ وانا نفس الشيء بقول انه هلا ممكن كثير اتعذب، يعني حتى عم اقدم محتوى غير الاغاني كليا، ما بقى هلا فوتي شوفي انت، شوفي شو اللي عم اقدمه بهاي الفترة. عمل لك عندي follow اصلا، مش بعرف. انا عمل لك follow. ف صح هلا ممكن تلاقي كثير حواجز قدامك، بس بده يجي شيء ويضرب، بده يجي شيء ويضرب اخرة النهار. نحن هلا عم لا هاي طول. ايه. من بعلبك النخوي لك لبنان. شو؟ شو؟ انسى. شارن لا تقصري يا شارن. عم شو في عالم. من بعلبك النخوي لك لبنان، كلمة وفا مجبولة بحنية. الله. منها تعلم الحرف والإنسان، وكتبت على الصخر لوحات فنية. بعلبك انت يا جنة الأحزان، الرجال فيكي هامات مبنية. بكرة بترجعي وبترجع الأيام، ما بعمرها بتكون رايتك محنية. هي موال أنا عاملة بعلبة. تسلم هالصوت. مشي معي تنكمل المشوار، ونحكي حكاية من الوفا مجبولي. العاصي اللي عنا من أكبر الأنهار، خلى بساتين الأرض من ميته مبلولي. الله. وعنا الجرد يا ما حمل أسرار، عنا الجرد يا ما حمل أسرار. يموني عندك حكاية كتار، فيك رجال، فيك رجال ما بتتخلى عنك بيوم، ما بعمرها رايتك بيوم رح بتنهار. يا ويلي يا ويلي. بيدرو حبيبي يا بيدرو وبيرو. تسلم الصوت، تسلم هالتام، يسلم، يسعد دينك، يسعد ربك. انت ببيروت هلا هيك؟ ايه. انتو مش بالضيعة، نحن بعلبك. بعلبك. قليل ما عم بطلع، عم بطلع بس يكون في عندي شيء تصوير. من يومين طلعت على اليموني ونزلت. الكينج حبيبي.